السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتم مزيانين صحيحين على خير، نتمنى الله يكون على خير يا ربي. ورمضان الكريم صوموا بالصحة والعافية ان شاء الله، الله يجعلكم صيامكم مقبول ان شاء الله والتوبة والمغفرة. المهم اخوتي، اليوم نشارك معكم سكسو. اليوم 26. عندي هنا الابزار، سكينجبير، الخرقوم، البصلة، المعدنوس، كلشي عندي، المليحة، غنعمل زيت زيتون. عندي كيلو، نص كيلو ديال اللحم جبناه، وعاوتني جا شي واحد يتعشى معنا، زدنا عاود نص كيلو اخر، هي كيلو. المهم هذا نص كيلو انا عملته، ماشي نزيدو نص كيلو اخر، لان علاش؟ الاسرة كبيرة، خلاص ما يضرش ديك نص كيلو، زدنا نص كيلو اخر عاود. صافي عملنا زيت زيتون، العطريه كما شفتوها في الفيديو، هذا عفوا، عملت البصله، عملت المعدنوس والقزبره عندي مقطعين، اللحيمه عملت، انا شاركت معكم اول مرة نص كيلو، من بعد زادت الاسرة، عاودت الاسرة ولا اسره على حسب، من زدنا نص كيلو على حسب الاسرة، عاود زادت تعشى شي عائلة معنا، زدنا نص كيلو اخر باش المهم على حسب الاسرة اللي غتعشى. صلاو التواريخ، صليو التراويح. دابا الساعة اخوتي سمحوا لي كنهضر كالتالي. ايوا ما عندنا ما نعمل، الحمد لله. دابا صلاو التراويح، قال لك هيا يجيو يتعشاو، زدنا نص كيلو اخر، كنا باقيين كنصبو، زدنا على حسب الاسرة. ايوا دابا نشحرها، ماشي نخلي هادي شوية الحمص جبتو متلج، كان عندي في المجمد، ها هو فين باقي متلج، عاد غسلو. انا كنغسل الحاجة من الثلج، يعني ما كنجبدش من الثلج كنسيبها مع اللحم اولا شي حاجة، ضروري كنشلها بالماء. ايوا صافي، ملي كتشحر داك اللحم غيسيب معاها الحمص، لان طياب بحال الحمص. هذيك اللحم اللي زدت نص كيلو ها هي، الاخرى تشحر، اخرى زدتها فوق منها، كنا باقي كنشحرو. قال لك غنجيو نتعشاو، غنجيو نتعشاو، زدنا نص كيلو اخر. و 26 صراحة الله كيعجبني نعمل سكسو، وعلى حسب العائلة، على حسب ولادي، الحفيطات، عائلة مجموعة. وصافي دابا عملت داك الحميص، شحرت داك اللحم، عملت ديك شوية الحميص شلتو بالدجاج، صافي عملت يتشحر. هذه الخضيره، عندي الكرنب، عندي الجعده، عندي اللفت، عندي قريعه حمراء، قريعه خضراء. ايوا صافي هادشي اللي كاين مع داك الحميص، الله يجعل شي بركة. اللي كاينه حاضر في الدار قضينا به. ايوا صافي خوتي، دابا هاد الخضيره انا عملتها في الماء، قطعتها غادي في البانيو الماء. ملي كان نطيبو داك اللحم، هزيت ديك اللحم، طابت ديك اللحم، حيدت الشويوش، وزولت عملت الخضرة، وسكسو كنخليه بوحديتو، وسكسو بخرته بوحديتو، الخضيره كطيب، ديك اللحم عملتها فواحد الكاسرونه، راه كلشي غتشوفوه في الفيديو. ايوا طلبوا الله التوبة والمغفرة. هذا 26 دخل علينا بالرزيق والهنا والسعادة والهنا على الأمة محمد أجمعين يا ربي. اللي بنيدو شي حاجة الله يحقق له يا ربي، واللي تفرجنا خلينا لايك، متنسوليش اللايكات لاخوتي، الله يسهل عليكم. هذا هو السكسو، ها هو فين هو هذاك السكسو، زعما ما كيتعجن، ما كي صراحة الله كيجي مزيون. المهم ديك السكسو عملتو في القصعة وطلقت عليه كريفو كيتغسل. صراحة الله ديك السكسو ما كيتعجن، يعني ما كيلصق، كل حبة كتمشي على اختها. يعني شوف داك السكسو اللي كيتعجن كيجيب الكواري مدقص، هانتوما غتشوفوا الفيديو تبارك الله يا ربي. سكسو كل حبة كتمشي على اختها، يعني سكسو مزيون. انا قلت له عطيني سكسو مزيون. صافي هذا سكسو دابا عملتو يشتاف. عملتو يشتاف. دابا غنخليه شوية. رجعنا ديك الخضرة في ديك المريقه ديال اللحم وصافي، باش غنعملو جوج تبخيرات، التبخيره الاولى والثانيه، صافي. من بعد كنسقي. كاين اللي كيعملو جوج، كاين اللي كيعملو ثلاثة، شي كل واحد شنو كيعملو. صافي، شوف تبارك الله كيفاش انه دابا يبس من ديك الماء، شوف كي ولا ما كاين لا لصاق لا كواري لا والو فيها، كل حبه مشات على اختها. المهم خوتي نفرقو مزيان، دخلت عليه شوية د المليحه، صافي، وخليته يبس. صافي، غنخليه يبس، من بعد نفرقو في القصيعه ونخليه بعد ما طيب الخضرة وديك اللحم نحيده. انا عملت شوية زيت زيتون، السمن زيت، عندي السمن باقي لي بصح ما باقي شي، عملت شوية زيت الزيتون. الصراحة الله زيت الزيتون احسن من زعما زيت رومية، زيت نباتي. كنفضل زيت بلديه احسن من زيت نباتي. بيت واحدة قطيره بقيت كندخلها فيه. صافي، دابا كنفرق فيه باش يشتى مزيان. عملت شوية الزيت، شوية مليحة، صافي، فرقته وخليته. المهم الحبايب ديالي، ما باللايكات، الله يسهل عليكم. اللي يتفرجنا يخلينا like. انا الصراحة الله ما كنتش كنهضر في ال audio، يعني في نعمل غير هذا ال audio بلا ما نهضر في ملي كنكون نقدم الفيديو. كنت مريضه، ما شكيت عليكم 15 يوم الاخر ديال رمضان كاملة جوزتها مريضه. ايوا الحمد لله ولله الحمد، اما شوية الحمد لله شوية. شوف غير الصوت ديالي كيفاش انه وصافي. هذه هي الخضيره انا عملتها في ديك كوكوت، حيد ديك اللحيمه، ها هي فيني، شوف كي جات مجمره، ها هي داك الحميص حيدتو، خديت شوية المريقه ديال اللحم، هادي كيلو اللحم، كيلو اللحم عندي. ودابا باش نعمل ديك الخضيره، انا كنزود الصوت. علاش كنزود بالصوت؟ ماشي اول مرة كنقدم الفيديو، راه كيكون الصوت بزاف، العيال يهضروا، شي في الزنقة كيغوت، شي كيدق في الباب، كيجي الصوت كنزود كنزلو بعض المرات هايدا كنزود الصوت ونخليه هايدا كنزلو. ايوا صافي، دابا عملت التبخيرات الاولى، ها هو باش نراويه شوية د الماء، نعمل شوية د الزيت، زيت الزيتون، خليه لان علاش مشينا للحانوت. وصافي كنرويه شوية الماء، وهاد التبخيره الثانية نعمل شوية زيت الزيتون. نسونا شي لايكات اخوتي، الله يسهل عليكم. اللي يتفرجنا يعمل like باش كيطلع لي الفيديو، مشاهده شوية قليله، واللي كيتفرج لي راه مردودة له. اي واحد يتفرج، كنشكر القنوات الجداد اللي دخلوا عندي، كنقول لكم شكرا بزاف، الله يكبر بكم، الله يكثر من امثالكم. واللي يتفرج راني كنرجع الواجب ديالي. اي واحد يتفرج لكم مني ما كان جبرو تفرج له، عمل التعليق، المشاهدة كاملة راها مردودة له ان شاء الله. راني كنرجع الواجب ديال الناس. وشكرا لكم، كنقول لكم شكرا، الله يكبر بكم، الله يوفقنا ويوفقكم ويوفق جميع المسلمين. واللي نيتو شي حاجة الله يحقق له يا ربي، الله تعالى وتبارك يوفق الجميع اللي كيطلب شي حاجة. وهاد 26 دخل علينا بالرزيق والهنا والسعادة في حياتكم ان شاء الله. صافي، انا دابا كنفرقو شويوش كنراويه، صافي برد، غنعمل التبخيره الثانية. صافي، انا كنبرد ديك السكسو باش نسقيه. شوية الماء الرغوي. قبل ما كضربوا سكسو عفوا بالماء، راه يعني كيجي رطيطب مزيون، ما كيجيش سكسو محاجر، كيجي سكسو يابس. ضروري خصكم تعملوا الماء نتوما تفركوا فيه، عملوا له الماء وما تخافوش منه، عطيوه الماء. نتوما كتفركوه ونتوما كترشوا عليه الماء وخليوه شويوش وصافي. شوفوا بنات تبارك الله، خليته في الماء. شوف تبارك الله كيفاش هو كيتعجن كيتكور، يعني باش تعرف سكسو داك النوع الممتاز. كاين سكسو اخوتي راه كيتعجن كيعمل ديك كواري، والله ما كيصدق، كيجي شي مزيون. هذا هاد الخضرة ها هي فين هي طايبه صافي. كنستناو الناس يجيو الجماع وجمعوا العائلة عالساقي في ديك القصعه باش تبارك الله كدور العائلة كاملة. شوف داك اللحم يعني بردت ديك الوجه ديالها كيف ولا، ولكن مني جات شي بنا فيهاش باش نقول لك. كانت تبارك الله يعني طيبة وجات شي بنا، وغادي ما نقول لك. وصافي وداك الحمص صافي غرفنا داك اللي يزربوا عليا دابا، جاو الجماع كيزربوا علينا دغيا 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 دغيا. هي ساقينا داكشي، ديك الخضرة طايبه بحال الزبدة صافي. دابا كنسقيو داك الحمص وداك اللحيمه قينا من تحت والخضيره. صراحة الله كيعجبني السكسو بالخضيره هيدا، ما كاينش بحال يعني السكسو بالخضره. ما كيعجبنيش اختي بالدفال هذاك البصل والزبيب، ما كيعجبنيش خصني السكسو بالخضره. عملوا لي غير بالخضره واللي عطا الله الجداد اللي عطا الله. المهم الخضرة صراحة الله كتعجبني. ايوا صافي اخوتي، ما تنسونيش باللايكات، الله يسهل عليكم.